مرتاح. وين بده يروح؟ سيدنا، في يارا، البنت بنته. ايه رغيد؟ شو؟ لا اوعى حدا تلفني خبر امل، اوعى. انا بعرف كيف بدي افك له رقبته. طمنون، قولوا لهم نعرف وين هو. روحي جهزي القوة بسرعة. ايه غسان وينك؟ خليك ورا زياد، خطف البنت. لا ما تروح عند بيت امل، انا بروح لهونيك. غسان اوعى البنت يصير لها شيء. ماما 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 بسرعة روح جيبي مي وسكر بسرعة. جيبي مكان ضغط معك. ماما حبيبي قوم ناخذها على المستشفى بسرعة. يلا يلا بسرعة بسرعة. قلبته قلبته قلبته. يلا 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 قوم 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 قوم. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.